السلام عليكم طلاب. اليوم عندنا موضوع قوانين ضعف الزاوية، المجموعة الثالثة. طبعا بالمجموعة الثالثة يتحدث اكو قوانين راح تحفظوها. القانون الاول عندي ضعف ال sine 2 x راح يساوينا، طبعا ذن حفظ، 2 sine x cosine x. تمام، هذا أول قانون. ثاني قانون ضعف ال cosine راح يصير cosine ناقص sine x تربيع. هذا إذا اجى هذا طبق هذا القانون، اجى هذا طبق هذا القانون. وثالثا ضعف ال cosine واحد ناقص، طبعا هذا عدة قوانين عدة، انت مخير تطبق اي قانون منهن. ورابعا هم يعني قانون ثالث الضعف ال sine. اذن ثلاثتهن انت مخير اي قانون تطبق به. وخامسا ضعف ال tan فراح يساوي لنا 2 tan x على واحد ناقص tan x تربيع. عندي هذني ضعف ال sine بوحده، تمام.